السلام عليكم. اليوم الغدا مالتنا دجاجة محشية وسمكة مشوية. بالنسبة للدجاجة أنا أطلعها من الليل، أغسلها وأتبلها، أخليها في الثلاجة، وبعدين أركب تمن ما أهدره، يعني أخليه على النار بس ما أهدره، بس ينشف المي مالته وأحشيها وأخليها. هاي الصلصة، هاي السمكة غسلناها وملحناها وتمرناها، تمر اثنين يعني تمر، نمسحها السمكة بيها. وهسه هاي السمكة هيجي صارت بهالصورة، بس نخلي لها ثوم بصل، ثوم بصل أثرمه وأدقه وأخلي لها بهارات وأمسحها عليها بفوق.